هلا يابا، شلونك اخبارك؟ انا طلبت من اكثر من واحد ومن اكثر من شيف، وحكي بيني وبينك حتى من الاهل والمقربين، كيكة ام التمر. يمكن هي صعبة، مدري انا ما اعرف شلون اوصفها. كيكة ام التمر كل واحد يشتغلها بطريقة، بس الطريقة اللي انا اريدها صحية 100%، يعني ما بيها اي شكر، وتكون لذيذة مثل ما جربتها في يوم من الايام. اتمنى تعلمني شلون اسوي هذه الاكلة، ولا بس اذا تدز لي اياها. شلون تدز لي اياها ما اعرف، انا حاليا في بغداد، عندك امكانيه تدزها الي اشكرك، تجيبها وانت تجي هم اشكرك، ما تجيبها على الاقل علمنا، احنا راح نسوي هذه الطريقه مثل ما تعلمت من عندك هواي من الاكلات. المبدع استاذ علي تدلل اطيب كيكه. بالبدايه راح نجيب لنا شويه تمر، انا دا استعمل نوعيه اسمها مجدول، نفتحهم ونطلع من عندهم النوى، نقطعهم مكعبات صغيره، دوركه كبيره نخلي بيها شويه قهوه، نضيف بيها كميه المي مالتنا ولازم يكون حار نار دا يغلي، نضيف بيها التمر ونخليه ينقع الى ان يصير عندنا كلش طري وسوفت. حتى نجهز قالب الكيك راح ناخذ لنا ورق مال زبده وراح نلفه بهالشكل هذا ونقصه من هالجهه هاي، وبعدين راح نسويه على شكل مثلث ونطويه اكثر من مره، نخليه على القالب ونقصه بهالشكل هذا، ولا صارت عندنا دائره نخليها اسفل القالب. هسه راح نسوي الطريقه الثانيه واللي هي اسهل، انا افضلها. ورق زبده نخلي قاعده مال القالب نخلي فوقها القالب نسده وبعدين نقص الاطراف، ولا اسهل افضل اسرع. كاسه نخلي بيها كميه الطحين مالتنا، نخلي فوقها بيكنج باودر، رشه صغيره ملح، برشه خفيفه جوز الطيب، مكونات الجافه صارت جاهزه. نرجع للتمر مالتنا وراح نضربه بالبلندر نسويه مثل البيوريه على مود الحلاوه، راح نخلي شويه وياه دبس، نخلي فوقهم شويه حليب، نطق البيضة همين وياهم ونخلطهم كلش زين. نخلط المكونات الجافة ويا المكونات السائلة، نعطيهم خلطة سريعة إلى أن كلها تتجانس. راح نشيلهم ونخليهم بالقالب مال الخبز، راح نشيلهم وندخلهم بالفرن. بعد ما طلعناهم من الفرن واو شكلهم يخبل، نفتحهم ونطلعهم من القالب ونخليهم يبردون تماما. أشو الكيكة ثقيلة، ما أدري، ما قاطع عقلي، بس خلينا نجرب ونشوف. هسه بما الكيك مالتنا يبرد راح نخلي شويه كريمه بالدولكه، نخفقها كلش زين الى يصير القوام مالتها متناسق وثخين. هسه راح نجيب لنا سكينه ونقص الكيكه مالتنا من فوق. اكو بيها فقاعات بس خلي طبقه كريمه، خلي شويه جوز بالوسط، نخلي الطبقه الثانيه، وهسه راح نبدي نسوي لها مثل تقريبا النيكد كيك، واخر شي راح نزينها بهالطريقه هاي وشويه ورد مجفف. كيكه مالتنا صارت جاهزه. استاذ علي خليني اجربها قبل ما ادز لك اياها. طعمها طيب بس القوام مالتها ابد مو طيب. لا هاي مو خوش كيكه، مو خوش وصفه لا حد يسويها. والسبب العلمي لان هاي الكيكه بدون شكر. الشكر فائدته اثناء الخبز هو انه من ينخلط ويا اي رطوبه يحفظ هاي الرطوبه داخل الشكر نفسه، ما يخليه ينخلط ويا باقي المكونات فيعطينا هشاشه ممتازه، ما يخلي الجلوتين بالطحين يتفاعل اكثر مما احنا نحتاج. راح نسويها بطريقه مختلفه ونشوف اذا تنجح عندنا او لا. نفس الشيء راح نجيب لنا تمر نطلع من عند النوى ونثرمه ناعم، نخلي مي بالدولكه ونخليه ينقع بالدولكه. الطحين مالتنا نخلي فوقها رشه صغيره ملح، نخلي فوقها قرفه على مود النكهه، وراح نخلي فوقها من بيكنج باودر، برشه خفيفه جوز الطيب. مكونات الجافه مالتنا صارت جاهزه. هنا راح نجيب لنا شويه زبده، وهنا راح استعمل سكر، بس هذا السكر مال كوكونات طبيعي اورجانيك، نكهته لذيذه ويشتغل يخبل. نسوي لهم كريمينج ونخفق الزبده ويا الشكر كلش زين الى يذوب تماما. هسه راح نطق فوقهم بيضه، اكيد حراره الغرفه، ونعطيها خفقه سريعه الى ان كل شيء يتجانس سويه. هسه نرجع للتمر مالتنا نضربه بالبلندر كلش زين ونسوي قوامه كلش ناعم. بالتدريج نخلي الطحين ونخلط الى ان يتجانس كله. هسه راح نخلي فوقها خليط التمر مالتنا ونعطيه خلطه سريعه. هسه راح نجيب قالب ثاني نخلي بيه ورق مال زبده ونخلي بيه الخليط مالتنا مال الكيك. شكله هذا خوش خليط مو ذاك الاول. راح نشيلها ونخبزها بالفرن. ما شاء الله باع الكيكه مالتنا شلون صارت. ايوه لك لا هاي شنو. اوكي ما حد شاف، هم زين الكيكه ملازقه. راح اشيلها ونخليها على صحن التقديم. او ما شاء الله خفيفه كلش. الصوص مالتنا راح نخليه شويه راشي فوقها، رشه خفيفه من دبس التمر. ايوه باع الشكل. نخلي نقصها بسم الله. ايوه هذا القوام المطلوب، خفيفه كرامبلي هشاشه فقاعات. بسم الله صار وقت نجربها. فد شي يخبل. استاذ علي هاي جربها وادعي لي، ذيك ما عليك بيها. هذه فد شي ويا الصوص مالتها والترتيبات هشاشه توب التوب. شكرا للمتابعه، في مان الله.